رمضان على ال MTV مليان نجوم. مرارة الحب. إذا ما وافق بتهربي معي؟ هلا مزبوط أخوه واحد واطي، بس ما بصير ما تحسب له حساب. برداني أنا. مبسوطين ما حدا بده يجي على عرسي؟ أنت أول حب مزبوط بحياتي. حكايتنا. لا تخافي كله رح يزبط. امرأة. الخبر ما قليل بنوم بالنسبة إلي. أولاد آدم. اوعى تجرب تستميلني، لأني أنا لا بنشرى ولا بنباع. اخترنا لكم الأفضل حتى تبقوا انتو والقمر عنا.